جاي هستنى اللاب بتاعه واستنى بتاع كريم. اصبر عليا بس شويه. يا ابني ما تخافش. الفجار بيقول لك احنا قاعدين في البيوت جوه يعني على مسافه جوه كده، حسينا ان الزفون فيه بيت بيتهد بيتوقع. الناس شايفينها يا جدعان؟ شكرا. ايه؟ بص يا ابني احنا مش عارفين نطلع الكاميرا نصور.